السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم خوتي خواتاتي في فيديو جديد بإذن الله تعالى في قناة بروف أيوب. إن شاء الله من بعد ما درت لكم الدرس ديال الحرب العالمية الثانية، اليوم غادي نشرحوا جوج دروس في دقة واحدة بإذن الله تعالى في هذا الفيديو: القطبية الثنائية والنظام العالمي الجديد القطبية الواحدة. إذا لنبدأ على بركة الله. اولا عندنا الدرس ديال القطبيه الثنائيه والحرب البارده. ابتداء من العنوان غادي نشوفوا اخوتي بلي ان القطبيه الثنائيه، فهنا كيهضروا لنا في النتائج ديال الحرب العالميه الثانيه، فين شفنا على المستوى السياسي ظهور الاتحاد السوفيتي والولايات المتحده الامريكيه. وبالنسبه للحرب البارده غادي نشوفوا انها حرب بدون سلاح، يعني ما كاينش سلاح، ما كاينش اسلحه فتاكه، يعني حرب بارده، يعني كيكونوا مناوشات على المستوى السياسي والمستوى الاقتصادي فقط. متفقين؟ يعني غادي ندوزو لاول عنوان رئيسي في هذا الدرس، اللي هو الظروف او ما يسمى ايضا بالسياق التاريخي لبروز القطبيه الثنائيه. يعطوك في الامتحان مثلا ظروف القطبيه الثنائيه، او ظروف بروز القطبيه الثنائيه، او السياق التاريخي لبروز القطبيه الثنائيه. في نفس العنوان، يعني ما تبلوكاش، ما تقولش انا شفت غير ظروف ما شفت السياق التاريخي، فراه نفس المعنى. مفهوم؟ يعني غادي نشوفوا ان من ظروف السياق التاريخي لبروز القطبيه الثنائيه، يعني الحرب العالميه الثانيه من بعد ما برزوا لنا واحد القوتين متنافستين يعني الزعامه، يعني كل واحده فيهم بغات تولى الزعامه العالميه، من بينهم الاتحاد السوفيتي الذي ينهج النظام الشيوعي او النظام الاشتراكي، والولايات المتحده الامريكيه اللي كتنهج واحد النظام راسمالي. متفقين؟ هادو يعني كانوا بيناتهم واحد المنافسه قويه جدا، وزاد هذه المنافسه باش تراجعوا لنا النفوذ ديال القوى الاستعماريه. القوى الاستعماريه اللي كنعرفوهم كايطاليا ومثلا وبريطانيا وفرنسا ايضا. يعني هاد الدول يعني تراجعوا النفوذ ديالهم، فولاو لنا هاد القوتين العظمتين اللي هما الاتحاد السوفيتي والولايات المتحده الامريكيه، يعني متنافستين عن الزعامه العالميه. هنا ما غاديش نقول لك اولا المد الشيوعي، ثانيا الرد الامريكي، لا، غادي نحاول نعطيوك قصه. قلنا من ان الاتحاد السوفيتي منين تعاون وتواطأ في المرحله الثانيه، تواطأ مع الولايات المتحده الامريكيه باش يطيحوا بهتلر، خاصة في المرحلة ديال 1943 و 1945. فراه تعاون الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة الأمريكية، قرينا في الدرس، اللي ما شاف في الدرس رجع ليه. قلنا على أنه تعاونوا بجوج وباش يطيحوا ويقوموا بإطاحة ديال الألمان أو الجيش الألماني أو هتلر. فمنين قاموا بالإطاحة ديالو، فقام الاتحاد السوفيتي باحتلال مجموعة ديال بلدان أوروبا الشرقية اللي كانوا بيد الألمان ولا بيد هتلر. فمنين قام بهذا الشيء هذا الاتحاد السوفيتي، دابا نعطيكم مثال. دابا مثلا المسلمين اللي كانوا في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم، هاد الناس هاد المسلمين كانوا ملي كيمشيو كينشروا الاسلام، يعني كانوا كيحتلوا واحد البلدان وكيقوموا بنشر الاسلام والى غير ذلك. فبطبيعه الحال الاتحاد السوفيتي قام بنفس الشيء، فهو منين احتل بلدان اوروبا الشرقيه وضع فيهم النظام الاشتراكي، بغى يوضع فيهم النظام الاشتراكي. هنا هذا ما يسمى بالمد الشيوعي. يعني دابا هنا وليتي غتفهم السياق ديال شنو معنى ديال المد الشيوعي. يعني المد الشيوعي هو داك النظام اللي بغى يحطو الاتحاد السوفيتي في البلدان اللي قام بالاحتلال ديالها. واخا هنا غادي نشوفوا ان الولايات المتحده الامريكيه ما غاديش تسكت عن هذا القرار، فقامت بالرد الامريكي. هذا الرد الامريكي هذا حيث عرضت في الولايات المتحده الامريكيه السياسه ديال الاتحاد السوفيتي، اللي هي السياسه ديال اللي سعى انه يضم ولا يوضع النظام ديالو الاشتراكي في مجموعه ديال البلدان كاوروبا الشرقيه التي قام بتحريرها من الاحتلال النازي. فعرضت الولايات المتحده الامريكيه هذا السياسه، وقامت يعني بواحد المشروع سميتو مشروع مارشال سنه 1947، واللي كينص على مساعدات الدول الاوروبيه. يعني الولايات المتحده الامريكيه بغات انها تعاون وتساعد الدول، يعني الدول الاقتصاديه ولا الدول الاوروبيه اللي ضعيفه شويه، كبلدان مثلا اوروبا الشرقيه،
يلاه خرجت من داك الاحتلال ديال النازي. فالولايات المتحده الامريكيه كانت باغا تعاونهم مساعدات اقتصاديه، مساعدات ماديه، باش ما يطيحوش في الخطر ديال المد الشيوعي. فوالا هنا بدينا كنفهموا بشويه بشويه الدرس شنو كيقول لنا. هذا الشيء هو اللي كاين. يعني اولا غادي نبداو من الاول، نعاودو نرجعوا يعني من نقطه الصفر. قلنا الظروف او السياق التاريخي لبروز القطبيه الثنائيه. قلنا ان الحرب العالميه الثانيه منين سالات ولاو لنا واحد جوج قوتين عظمتين. اولا الاتحاد السوفيتي الذي ينهج النظام الاشتراكي الشيوعي، والولايات المتحده الامريكيه التي تنهج النظام الراسمالي الليبرالي. هادشي اللي عارفين. من بعد الاتحاد السوفيتي بغى يوضع النظام ديالو في البلدان اللي قام بالتحرير ديالها كبلدان اوروبا الشرقيه. فبغى يدير بغى يوضع فيها النظام وبغى يدير المد الشيوعي. الولايات المتحده الامريكيه ما بغاتش، فقامت بالرد بمشروع مارشال سنه 1947. هذا المشروع هذا كينص على مساعدات، كيعاون الناس، كيساعدهم ماديا، كيساعد الدول الاوروبيه كدول اوروبا الشرقيه اللي قلنا، يساعدهم ماديا باش ما يطيحوش في الخطر ديال المد الشيوعي. هذا هو الدرس، هذا هو المحور الاول، راه ساهل بزاف مفهوم. نتمنى انكم تفهموا اخوتي. غادي ندوزو دابا الحرب البارده الاولى. الحرب البارده الاولى، هذا الدرس هذا عندنا الحرب البارده الاولى، وعندنا من بعد مرحله التعايش السلمي، وعندنا الحرب البارده الثانيه. بالنسبه للحرب البارده الاولى من 1947 من 1947 ل 1953 غادي نشوفوا المظاهر في كتبان لنا هذه الحرب البارده الاولى. اقتصاديا غادي نشوفوا على المستوى الاقتصادي. شوف هادشي كله اللي كتشوفوه هنا راه والو، انا نقول لك جمله واحده على المستوى الاقتصادي، وهي القطيعه الاقتصاديه. ما معنى قطيعه اقتصاديه؟ يعني ما كايناش واحد العلاقات اقتصاديه، ماشي مثلا بحال الدول المستثمره، نجي نستثمر عندك، تجي تستثمر عندي، نديروا مشاريع متشاركه، نديروا علاقات يعني اقتصاديه. ما كاينش هذا الشيء، ما كانش ما بين الاتحاد السوفيتي والولايات المتحده الامريكيه. يعني كانت واحد القطيعه على المستوى الاقتصادي. غنشوفوا على المستوى العسكري. على المستوى العسكري كل وحده فيهم، يعني سواء الاتحاد السوفيتي سواء الولايات المتحده الامريكيه، بغى انه يسيطر على العالم، وبغى انه يمتلك يعني اسلحه فتاكه، اسلحه الدمار الشامل، الاسلحه النوويه الى غير ذلك من الاسلحه الخطيره والفتاكه. يعني كل واحد منهم باغي انه يمتلك هذه الاسلحه هذو. يعني كانت السباق نحو التسلح، وذلك ما يسمى بتوازن الرعب مفهوم. غادي نشوفوا على مستوى السياسي قطيعه سياسيه. ما معنى قطيعه سياسيه؟ ما كاينيش واحد العلاقات سياسيه، ما كاينيش لقاءات دبلوماسيه، ما كاينيش علاقات سياسيه، فهمتي؟ ما كاينيش واحد اللقاءات يعني عندها واحد الخصوصيه السياسيه، عندها واحد المجال يعني كتدور على المستوى السياسي، ما كاينيش. يعني هنايا غنشوفوا على المستوى السياسي يعني انعدام العلاقات السياسيه وقطيعه سياسيه بصفه عامه مفهوم. يعني هنايا غادي نشوفوا المظاهر. هنا شفنا المظاهر، شفنا المظاهر ديال الحرب البارده الاولى. يقول على ان الحرب البارده راه حرب بدون سلاح، فانا ما كنشوفوش كاع نهائيا السلاح. يعني كنشوفوا على المستوى الاقتصادي يعني قطيعه اقتصاديه، يعني ما كاينيش واحد العلاقات اقتصاديه. عسكريا يعني السباق نحو التسلح، عفوا عسكريا السباق نحو التسلح، وسياسيا قطيعة سياسية عن طريق يعني انعدام اللقاءات السياسية واللقاءات الدبلوماسية مفهوم. فهذه الحرب الباردة الأولى اللي قلنا من 1947 ل 1953 عفوا، قلنا لأن عندها أزمات. هذه الحرب هذه الباردة الأولى عندها أزمات. في كتجلى الأزمات ديالها؟ كتجلى في أزمة برلين. أزمة برلين بحيث امتدت ما بين 1948 إلى 1949. تمثلت هذه الأزمة هذه في عدم الاتفاق الولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد السوفيتي في مصير ألمانيا. يعني كنعرفوا أن برلين هي عاصمة ألمانيا. فالاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة الأمريكية من بعد ما تواطؤوا في الحرب العالمية الثانية وقدروا أنهم يقوموا بالإطاحة ديال هتلر، فبقات المانيا يعني كدور في المصير ديالهم، ويعني بقات هما شنو غادي يديروا ليها، وشنو كيفاش غادي يقوموا بها، وشنو غادي يديروا بها مفهوم.
اولا غادي نشوفوا ان قامت الولايات المتحده الامريكيه والاتحاد السوفيتي ب يعني تقسيم المانيا الى قسمين: المانيا الشرقيه وهي اشتراكيه يعني تابعه للاتحاد السوفيتي، والمانيا الغربيه يعني راسماليه وهي تابعه للولايات المتحده الامريكيه. غادي نشوفوا ايضا ازمه كوريا او الازمه الكوريه. هذه الازمه هذه هي اللي كنعرفوها دابا. كنعرفوا كوريا عندنا جوج كوريات كنعرفوهم: كوريا الجنوبيه وكوريا الشماليه. قبل ما كانش هكا، يعني امتدت ما بين 1950 1953، بحيث اكتست كوريا الشماليه التي كانت مدعمه. يعني كوريا الشماليه كانت مدعمه من طرف القوات الصينيه، والصين يعني عندها هي نظام اشتراكي بامر من الاتحاد السوفيتي. الاتحاد السوفيتي اراد كوريا الجنوبيه، يعني قامت كوريا الشماليه باكتساح يعني اكتساح اراضي كوريا الجنوبيه في 1950. وخلفت الولايات المتحده الامريكيه بمساندة، يعني قامت ايضا الولايات المتحده الامريكيه بمسانده ديال كوريا الجنوبيه. فكوريا الشماليه قلنا بقات بالاتحاد السوفيتي، والولايات المتحده الامريكيه بقات كتساند الكوريا الجنوبيه عن طريق بريطانيا. فالولايات المتحده الامريكيه فقلنا هنا ان الاتحاد السوفيتي كان كيساند كوريا الشماليه عن طريق الصين، والولايات المتحده الامريكيه كانت تساند كوريا الجنوبيه عن طريق بريطانيا. وبعد 3 سنين ديال الحرب و8 ملايين قتيل، تقسمت في الاخير كوريا الجنوبيه نظام راسمالي وكوريا الشماليه نظام اشتراكي. مفهوم؟ يعني قلنا جوج ازمات في هذا الدرس. في الحرب البارده الاولى ازمه برلين، واللي كانت حول مصير المانيا، بحيث تقسمت المانيا الى يعني غربيه راسماليه وشرقيه اشتراكيه ياكم. وبالنسبه للازمه الكوريه، يعني بقات كوريا الجنوبيه راسماليه وكوريا الشماليه اشتراكيه. دابا غادي نشوفوا مرحله ديال التعايش السلمي اللي كانت من 1953 ل 1975. هاد المرحله ديال التعايش السلمي يعني عرفوا هاد القطبين هادو واحد العلاقات ديال الصلح، واحد العلاقات ديال التعايش السلمي، يعني بدون حرب، بدون منازعات، بدون حتى على مستوى يعني الحرب البارده بدون السلاح. فما بقاش هاد بحيث من مات ستالين خلفت العلاقات بين القطبين مرحلة التعايش السلمي، وذلك من خلال اعتراف الاتحاد السوفيتي. الاتحاد السوفيتي اعترف بألمانيا من خلال اعتراف الاتحاد السوفيتي بألمانيا الغربية، وقام بحل الكونفورم اللي قلنا هو اللي كيعاون، اللي بحال قلتي واحد الحزب كيساعد وكينشر المد الشيوعي وكينشر يعني النظام الاشتراكي. وأقر بعد ذلك كل القطبين بالتفاوض عدم اللجوء إلى القوة. ولكن في الأزمات حتى هذه المرحلة ديال التعايش السلمي عرفت أزمات. غنشوفوا أولا أزمة برلين الثانية. في الأولى أزمة برلين الأولى شفنا على أن قسموا ألمانيا إلى قسمين: ألمانيا غربية وألمانيا شرقية. دابا غنشوفوا أنهم قسموا العاصمة برلين، قسموا عاصمة إلى غربية و شرقية. غربية بيد الولايات المتحدة الأمريكية، وشرقية بيد الاتحاد السوفيتي، وبجوجهم يعني يوقع بيناتهم هذه القضيه هذه. وفي الاخير يعني قام الاتحاد السوفيتي بجدار برلين بحيث انه ما يخليش الملايين ديال السكان اللي كاينين في المانيا الشرقيه يتوجهوا لالمانيا الغربيه. مفهوم؟ غنشوفوا ازمه كوبا سنه 1962، بحيث حاصرت القوات الامريكيه كوبا وارغمت الاتحاد السوفيتي على انه يفكك القواعد ديالو اللي حطهم في الاراضي ديالها، وسحب الصواريخ العابره للقارات.
غنشوفوا ايضا الحرب ديال فيتنام، بحيث دخلت الولايات المتحده الامريكيه عسكريا لمواجهه الشيوعيه في فيتنام الشماليه خلال الحرب 1954 و 1975. وبعد تكبد امريكا خسائر مهمه انسحبت من الحرب وتم تكوين حكومه شيوعيه. اخيرا غادي نشوفوا الحرب البارده الثانيه من 1979 ل 1989. هذه الحرب البارده الثانيه ما كانش فيها ازمات، فقط كان غير مظاهر. غنشوفوا المظاهر ان رجع لينا عاوتاني داكشي اللي شفنا قبل. رجع لينا شفنا على انه في التسابق نحو التسلح، يعني رجع التسابق نحو التسلح، رجع يعني العلاقات ما بقاوش كيف ما كانوا في مرحله التعايش السلمي، ما بقاوش يعني انعدام العلاقات الدبلوماسيه، يعني انعدام العلاقات الاقتصاديه الى غير ذلك. يعني هذه هي الحرب البارده الثانيه اللي دامت ما بين 1973 و 1989. يعني هذا هو الدرس ديال الاول ديال القطبيه الثنائيه والحرب البارده. السلام عليكم خوتي خواتاتي. من بعد ما درت لكم هذا الدرس هذا ان شاء الله ديال القطبيه الثنائيه، نتمنى انكم تكونوا فهمتوه وتكونوا استوعبتوه. فراه ما بغيتش نزيد نكمل الدرس الثاني، اما راه كنت موجد وكنت عندي الفكره انني نجمعهم بجوج فيديو واحد كيف ما قلت في بدايه الفيديو، ولكن للاسف ما جا الفيديو يعني طويل والشرح يعني تعمق الشرح بزاف في الدرس، فبالتالي غادي نخلي الدرس ان شاء الله من بعد ما يتلونسا هذا الفيديو في لاشين. نتمنى لكم التوفيق ان شاء الله في مساركم الدراسي. تهلاو في راسكم والباك فيجي.